إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا ساغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله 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 لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله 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 إلا بالله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله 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 لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم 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 لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم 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 لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون ويقولون إنه لمجنون ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون ويقولون إنه لمجنون ويقولون إنه لمجنون ويقولون إنه لمجنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير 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 ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناه ملكا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها بأن ربك أوحى لها بأن ربك أوحى لها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ليروا أعمالهم ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها
أوحى لها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم المؤمنين وينصركم عليهم ويشفي قوم المؤمنين وينصركم عليهم ويشفي صدور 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 قوم المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وشفاء لما في الصدور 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 وهدى ورحمة للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يخرج من بطونها مختلف ألوانه فيه شفاء للناس يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. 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 اللهم اشف أنت الشافي لا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. يا الله العظيم رب العرش العظيم، أسألك شفاء التام
والله القرآن معجزة. القرآن معجزة. سوف ترون لماذا معجزة بفضل الله عز وجل. إيه؟ واش راك؟ قلتي ولا كنت تسمعي؟ كنت تسمع ما قلتيش. يدك ماش تحرك؟ يدك مش عارفه. واش رايك؟ سأريكم وسوف نتحدث. انظر إلى يديها، هي كان بها مرض الزهايمر، لا تتوقف عن في كل وقت، في كل وقت، في كل وقت، في كل وقت. جيد، الحمد لله، ذلك فضل من الله. سوف حتى لا نراها فقط هي، وسوف ترونها. انظر إلى يديها الآن يديها لا تتحرك. سوف نركب فقط اليدين، هذه اليدين. أنا من أتحرك، هي الآن لا تتحرك بإذن الله. انظر، تثبيت، وها هو. جيد، هي تبلغ من العمر تقريبا 70 سنة. كانت تأخذ دواء؟ نعم. كانت تدي الدواء؟ كسمو الدواء. أنا بعد تضرب على كل كليتي. الدواء شفتيه؟ من فضلك قلها توقف لي، خليك بغيت تشوفها تمشى فقط. صح. انظر، هي الآن بدون ارتجاف كيف سوف تخرج الدواء. حتى تقول بعض الأطباء انظر كيف هي لا ترجف الآن. انظر بكل ثبات بدون ارتجاف. انظر كيف سوف تقوم بدون ارتجاف. بدون ارتجاف. جيد. أو الدواء، أو الدواء. أطباء، أقلبه حتى ربما يتسنى لكم ذلك. لا، هكذا. هذا الدواء أعطي للزهايمر. انظر، معجزة من الله. دخلت ترتجف كثيرا. والله في البداية عندما انتهينا من سورة الفاتحة 7 مرات وانتقلنا إلى سورة الفلق والإخلاص، عفوا المعوذات، توقفت. فانتبهت وقلت لمن أتت معها: هزيها إن كانت تتنفس، لأنها لا تتوقف عن الارتجاف. وقد رأيتم الآن الصور، وثبتت. وقلت لها: أنهضها إن كانت تتنفس، فأنهضتها فرأت إلينا بدون ارتجاف، أقول بثبات. فللوهلة الأولى أن نقول أن القرآن معجز. القرآن لمن لا يؤمن بالقرآن أيها الأطباء، الكثير من يؤمن ولكن البعض لا يؤمن، العلمانيين لا يؤمنون. القرآن معجزة، هو شفاء للناس، هدى للناس، وهدى للمتقين، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة، هو رحمة أيضا، رحمة لكل الناس، للعالمين كلهم إن شاء الله. الآن هي ثابتة. جيد. تقدري تنوضي الحاجة؟ عندها 70 سنة. تقدري تنوضي؟ هي نقص السمع. حطي العكاز، دير العكاز معك. عكاز. مطرق. لا تمشي. سيد. تمشي شوي. تمشي. سوف تتحسن أكثر من ذلك بالرقية الشرعية إن شاء الله. زين. مدارك ترجف هكا ولا تجارتها ولا كتجيها؟ تجارتها؟ مع بنتها. ومدارك تمشي ترجف؟ نعم. مدارك تمشي ترجف؟ واه. والآن ماش ترجف؟ ماش ترجف. واه.
وداري هذاك اللي تشد به. ايه راكي مداري بغيت نسمعها هي. مداري كي تتمشي تحرك بزاف. خطرت شويه. خطرات تتحرك بزاف، خطرات ما تتحركش. ما تحركيش كاع. اييه ودروك كيفاش راك تحسي؟ شويه. ما تسمع صح. كون نقولوا للسمع وكون نقولوا ان شاء الله هي بشويه بشويه باذن الله سوف ياتي الشفاء باذن الله بالوقيه. كان طاحت وليت ما تسمعش. واش تسمع من الهضره؟ زين. هذه فكرني خطره الجايه كي تجي كي طاحت كيما نقول كي طاحت الشيخ ما راهاش تسمع خلاص. باش نعرف العله شيء هذه ما قلتوهاش. ما يشوفونيش. ما يشوفوكش وحده ما يشوفونيش. بصح درك ماكش ترجفي الحاجه. الحمد لله ما يشتاش. ماكش نضري ترجفي. ايش نقبل ما يدخل. وشتك وكذا هكذا وهكذا. سبحان الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الله لك الحمد والشكر نعمة. أرأيتم للمسلمين ماذا فعل الله عز وجل؟ القرآن معجزة ونحن مسلمون ونترك القرآن وتجد من الكفار من يعملون به. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. جيد. أترككم على هذه المعجزة وهذا الفرح لهذه. انظروا هاي الدواء كله. روزار روزار وبالمقلوب روزار خلاص. لمن يشك في ذلك انظر سأقولها مرة ثانية. لأنها عندما كانت ترقي أهدأت ولا سوف ترون مرة ثانية والأخيرة إن شاء الله. انظروا بشكل جيد. ما كسبان بشكل جيد حتى هي لا يرى وجهها فقط اليدين اللي كانت تتحرك كثيرا كثيرا كثيرا. ستثبت الصورة بإذن الله. ستثبت جيد. انظروا الآن هدوء تام. انظر يا من تكذبون بالرقية الشرعية. لا لمن لا يعترف بالرقية الشرعية. لمن لا. انظر هذه آية من آيات الله عز وجل. اللهم لك الحمد والشكر. ما تروديش بزاف الحاجة كان عندك الأرق. اش نسبب كاع. جيد. اليوم غادي ترودي بإذن الله. اليوم غادي ترودي لغاية لغاية. نكونوا على المباشر من البداية إن شاء الله. خلاص إن شاء الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.